السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو بغيت نوريكم لي موديول ديال دوزيام اني ديال هذا العام. اول حاجه بالنسبه لهذا العام اللي هو 2021 2022، هاد السنه الدراسيه دخل فيها ديفلوبمون ديجيتال البروميير اني، ولكن الناس اللي كيقراو في العام الثاني غادي يبقى يعني عندهم نفس الاسم تكنيسيان سبيسياليزي اون ديفلوبمون انفورماتيك، ومتبعين السيستم اللي بداو به العام الاول ديالهم. دونك العام الثاني ما فيه شي تغيير كثير، فقط كاين تغيير او نيفو ديال العدد ديال السوايع ديال لي موديول. غادي تلقاو لي موديول مبدل ليهم العدد ديال السوايع ديالهم، زائد الفكره ديال ان لو موديول او لي موديول كاملين راه فيهم دائما جزء بريزونسيال وجزء ا ديستانس، لان التكوين المهني هو بغى يطبق هاد لا فورماسيون هيبريد بصفه دائمه، وحاول انه يوجد الوسائل ولي بلاتفورم اللي غادي يساعدوا لي ستاجير انهم يقراو ويتعلموا وتكون عندهم لوتو فورماسيون. دونك بالنسبه للناس اللي كيقراو هذا العام دوزيام اني، اول حاجه نقول لهم ما عندهمش علاش يدوخوا، ما عندهمش علاش يتخلعوا، الامور بسيطه. لي موديول ان شاء الله راهم غيجيوهم بساط، ولا شافوا السلسله ديال الناس اللي حصلوا هذا العام على ديبلوم نقاط عاليه غيفهموا بان السر كاين في البدايه الصحيحه، والواحد يبدا في الوقت ما يبداش معطل. هنا عندنا دائما دي موديول اللي كيكونوا ترانسفيرسو يعني عامين بصفه عامه، عندهم علاقه باللغات، بالونتربرونيا وبالسوفت سكيلز. من بعد كاين لو موديول ديال باز دوني اللي هو موديول جد مهم، الكوفيسيون ديالو جوج، ولكن هو كيأثر على لي موديول الاخرين. دونك فيه 100 ساعه، 70 ساعه غدار بريزونسيال و30 غتكون ا ديستانس. جو ميكسكوز، فيه 110 سوايع، 80 بريزونسيال و30 ا ديستانس. من بعد دونك الباز دوني راكم كتعرفوه وغادي تلقاو في لاشين الخطاطه ديالو انه فيه 3 ديال الاجزاء. الجزء الاول هو موريز، غتقراو ماشي لا ميثود موريز كامله، تتقراو فقط كيفاش كنصاوبوا لو ديكسيونير دو دوني، كيفاش كنستخدموا جي دي اف باش نوصلوا للام سي دي، وداك الام سي دي تنحولوه لام ال دي. هادشي اللي كاين كميثود موريز. فيها حوايج اخرى ما داخلينش لكم في البروغرام. من بعد كاين عندكم الجزء الخاص باس كيو ال. اس كيو ال غادي تشوفوا فيه لا بارتي ال ام دي، ال دي دي وال سي دي، ثلاثه ديال الاجزاء في الاس كيو ال. وفي ترانزاكس اس كيو ال تتشوفوا كيفاش كتخدموا بلي فاريابل لي بوكل، كيفاش كتخدموا بلي بروسيدور ستوكي، لي فونكسيون اوتيليزاتور، لي كورسور و لي تريجر ولا لي ديكلونشور. دونك هذا هو لو موديول. الحمد لله غادي تلقاو قرايتي في كليك حاطه لكم واحد البلاي ليست خاصه بالباز دوني كامله، او كاينين قوائم مفرقين. كاين واحد القائمه بلاي ليست تدخل لها تاع موريز تبعوها، راها انا حاولت نرتبها ما امكن. كاين قائمه ديال اس كيو ال والقائمه ديال ترانزاكس اس كيو ال. يعني هذا الموديول الا مشيتي انت عطيتي راسك وقت وزدتي استفدتي من داكشي اللي كيعطيك الاستاذ وخدمتي وشفتي التمارين وهذا، راه ما غيكونش عندك مشكل. زائد اننا حنا حطينا لكم البوليكوب ديالي في قرايتي في كليك بوان كوم، في لو سيت ديالنا قرايتي في كليك بوان كوم. انا عطيتكم بوليكوب ديال هذا لو كور اللي كان بروبوزي عليكم انا، تقدروا تخدموا به. الا خدمتوا به غتلقاوه متبع، يعني هو غادي يرتب لكم حتى اشنو كيفاش تصنتوا داكشي، مع العلم انني ديجا رتبتهم في القوائم، ولكن هو غتلقاو فيه الكور مكتوب، غتلقاو فيه التي بيات مكتوبين اللي تقدروا تخدموهم قبل ما تحاولوا انكم تشوفوا الفيديو ديال التصحيح، واللي ضروري تخدموا بهذه الطريقه. يعني ما تمشيوش تشوفوا التصحيح حتى تخدموا هاد التمارين قبل. من بعد كاين عندنا لو موديول ديال اللي كنقولوا ليه حنا لو موديول ديال لا دونيت، اللي هو لو موديول سميتو ديفلوبمون دابليكاسيون كليون سيرفور. فيه 100 ساعه، كوفيسيون ديالو 3. عندكم فيه 70 ساعه غتكون حضوري و30 ا ديستانس. هاد لا دونيت غادي تلقاو حتى هو في يعني بالتفصيل في قرايتي في كليك. فيه نورمالمون مجموعه ديال الاجزاء. عندنا كيفاش غنستغلوه هنايا، غنكونوا اصلا تبازيت شويه في الباز دوني، على الاقل كنعرف نكري اون باز دو دوني وهذا. فانا غنبدا كنصاوب واحد اللوجيسيال كامل اللي غادي نخدم على هذيك لا باز دو دوني باش نسجل المعلومات فيها ابارتير من لابليكاسيون اللي غادي نصاوبو في هذا لو موديول هذا. هي يعني هذا لو موديول تابع لداكشي ديال بي او. المهم التفصيل غادي تلقاو واحد الفيديو اللي دايره لكم فيه الخطط على لا دو دوت نت،
هنا نقول لكم انه كاين فيه لا بارتي ديال كيفاش تخدموا لو مود كونيكتي ديكونيكتي، داتا باندين، اونتيتي فريم ورك وكريستال ريبورت. دونك هادو هما تقريبا الاجزاء ديال هذا الموديل. الا بغيتو التفصيل قلبوا على واحد الفيديو خاص بلا دونيت غتلقاوه في القائمه ديالو، وغادي تشوفوا التفصيل ديال الاجزاء اللي كاينين وكيفاش تقراوه، وان شاء الله تحاولوا تقراو بطريقه ذكيه اللي ما غاديش تستريسيكم، تقدروا تجيبوا نقاط عاليه. من بعد كاين عندنا لو موديول ويب ديفلوبمون ويب كوتي كليون. هذا لو موديول هذا فيه 100 ساعه حتى هو 70 حضوري و30 ا ديستانس. هو الكوفيسيون ديالو جوج. كتقراو فيه لاش تي ام اس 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 جافا سكريبت، وكتحاولوا تصاوبوا واحد السيت ويب اللي كيكون ان بو ستاتيك، يعني ما كتخدموش على كديروا جي كويري فقط، يعني اجاكس شي حاجه. فيه حتى اكس ام ال، كل ما يتعلق باكس ام ال. وهنا ما تنساوش السلسله اللي كاينه ديال اكس ام ال من الاول حتى الاخر، لو كور ديالها مع التمارين مع كلشي اللي فادت عدد منكم اللي كاين عندكم في القناه. دونك اللي بغى يخدم هذا لو موديل هذا يقدر يخدمه، هذا ما عنده حتى علاقه مع لي موديل الاخرين. يعني اذا تقرا لاش تي ام ال من الاول تقدر تبدا تقراها، ما عندكش علاش تكون عارف بعدا لي باز دوني ولا لا، تجي تقرا لو موديل من دابا. يعني حتى هما الاساتذه يقدروا يبداو لكم به في الدوره الاولى. الباز دوني ولا دونيت حتى هما موديلات ديال الدوره الاولى. من بعد كاين عندنا لو موديول ديال ديفلوبمون ويب كوتي سيرفور، هذا هو لا اس بي دوت نت او لا اس بي ام في سي. هنايا كتشوفوهم بجوج، يعني كتقدروا تشوفوا كيفاش كنخدموا بلا اس بي دوت نت باش نكريو واحد سيت ويب ديناميك، وكيفاش نخدموا حتى بلا اس بي ام في سي. فيه 100 ساعه، كوفيسيون ديالو 3. حتى هو غادي يحتاج انني نكون مبازي في لا باز دوني ومبازي في لا دونيت باش ديك لا سورتو لا بارتي اس بي دوت نت كتجيني سامبل. اي اوسي كاين عندنا لو موديول ديال ديفلوبمون دي زابليكاسيون موبيل. هذا موديول اللي كوفيسيون ديالو 3، فيه 105 تسويع، 80 غادي تكون حضوريه و25 هي اللي غتكون ا ديستانس. هذا الموديول ديال لا اس بي مع الموبيل هما دي موديول ديال الدوره الثانيه، زائد حتى البروجي حتى هو موديول ديال الدوره الثانيه. البروجي هو موديول اللي غادي تحاولوا تصوبوا فيه واحد البروجي، دونك كيشبه الستاج، غير هو بروجي كيقدر يعطيه لكم الاستاذ، كيقدر يخلي لكم انكم نتوما اللي تختاروا البروجي اللي بغيتو تصوبوا، التكنولوجي باش تخدموا. ماشي ضروري تخدموا بشي حاجه قريتوها، تقدروا تعتبروها فرصه باش تعلموا شي حاجه جديده وهكذا تطوروا المهارات ديالكم. تقدروا تخدموا بشي حاجه اللي نتوما قريتوها وبغيتو تعاودوا تخدموا بها البروجي، دونك على حساب الاستاذ ديالكم وعلى حساب نتوما شنو الفكره اللي بغيتو ديروا. دونك بالنسبه لو بروجي حتى هو فيه واحد الجزء اللي غادي يكون حضوري وكاين جزء ا ديستانس، ولكن راه كاين مجموعه ديال الخدمه من غير هاد 45 ساعه اللي غادي يقدر الاستاذ يواكبكم فيها. كاين مجموعه ديال الخدمه اللي خصكم نتوما ديروها. الكويفيسيون ديالو 3 لانه مهم، كذلك لانتيغراسيون ميليو دو طرافاي اللي هو ستاج. هنا كما كتشوفوا ما دايرينش لكم لا ماس لانه كله كيدوز في لونتربريز، فهو مهم. الكويفيسيون ديالو 3 هما من غير الكويفيسيون، من غير انه غيأثر لكم على النقطه وكذا. البروجي والستاج هما جوج الفرص الاولى اللي عندكم اللي فارضين عليكم باش تحاولوا تصاوبوا هكذا بروجي دو ا ا زد. زائد ان الستاج زيداه انك غتشوف واحد الانتربريز حقيقيه. هذا هو يعني لافونتاج بارابور لهذوك لي موديول الاخرين اللي كتقراوهم. اذا حاولوا انكم تخدموا بذكاء، حاولوا انكم تمشيو تشوفوا الناس كيفاش داروا تنجحوا بنقاط عاليه. كنتمنى انكم تحددوا الهدف ديالكم من دابا، تكتبوه، تعقلوا عليه، باش كل مره نسيتوه، كل مره لقيتوا بان الحماس نقص، تمشيو تشوفوا الهدف ديالكم، تحاولوا ثاني من جديد وتقاتلوا، وان شاء الله العام ها هو دغيا غادي يدوز ونتلاقاكم وانتم مفتخرين براسكم جبتوا النقطه اللي بغيتو.